مرحبا بكم. Juste نحب كي نبدا نحب نقول لكم I love you، نحبكم. به نحب نحكي معاكم على شنية الإيجابية وعلاش يلزمكم تكونوا عندكم طاقة إيجابية وتكونوا مغروسين الكلكم شحنة وطاقة إيجابية باش تجبدوا الإيجابي. تعرفوا اللي الإنسان كي يبدأ عنده الإحباط ومتقلق مع روحه وسلبي ومتغشش من الصباح لليل وهو عامل هكا مع الدنيا، ما يجبد كان الحاجة السلبية في حياته. اللطف عليكم. كيف يتعلم يكون فرحان ويخدم الفرحة متاعه وذبذباته تكون إيجابية، بقدرة الله يجبد الروح وكان الإيجابي. على ذاك في كلمتين اليوم، ما عنديش برشا وقت وسامحوني راني مبحاحة شوية. اليوم الصباح في 10:30 عملت، ريتوني في ال page Facebook، عملت séance gratuite في ال parc de Carthage، yoga du rire، وجاو تبارك الله يمكن 400 عبد، وعملت بلاش ميكرو، خدمت بلاش micro، donc مبحاحة سامحوني، أما ما حبيتش نرفض الاستضافة، وأنا فرحانة برشا كيف نرى الشباب قدامي. إن شاء الله يا ربي راوكم كان ناجحين وفرحانين يا ربي في هذه تونس الجميلة. به اليوم باش نحب نحكي لكم شنو هي la loi، the law of attraction، la loi d'attraction. تعرفوا شنو هي la loi d'attraction؟ يمكن فهمتوها من ال physique كي قريناها. تشد كراسة، تشد ستيلو، انت تسيبه هكا وهو الجاذبية الارض تجبده، صحيح ولا لا؟ به هذيك الجاذبية متاع الارض، في بالكم اللي فما جاذبية اقوى من جاذبية الارض؟ La loi de l'univers، تعرفوها؟ La loi de l'univers، qu'est-ce qu'elle dit la loi de l'univers؟ تقول اللي الانسان وقت اللي يخمم سلبي ويبدا يتشكى من الصباح لليل ويحس السلبي، يجبد المشاكل والفشل لحياته malheureusement. وقت اللي نتعلموا عن طاقة إيجابية ونخدموها ونوليو فم فرحانين وذبذباتنا عالية ومرتاحين مع رواحنا ومع الناس، بقدرة لله الباب اللي دقتوا عليه يتحل والخير الكل يجيكم. وانتم شنو تحبوا في الدنيا؟ تحبوا النجاح، تحبوا الفرحة، تحبوا السعادة، تحبوا الزوج المناسب، الزوجة المناسبة، الفلوس، le bonheur. هذايا الكل عزيزاتي يا غاليين ما ينجم يجيكم إلا كي تغيروا نظريتكم لرواحكم وللدنيا وتكونوا إيجابيين. C'est clair ولا لا؟ حب نسألكم سؤال، شكون منكم اللي يعرف روحه بقدرة الله le futur نتاعو الكل فرحة ونجاح وتألق وصحة باهية؟ يهز يده ترى. Bravo bravo bravo. به أنا نحب نقول اللي ما هزوش يديهم، نحب نقول لهم حاجة، اللي هما عندهم شك أنه المستقبل مزيان، عندهم شك أنهم باش ينجحوا، عندهم شك اللي باش يلقاو الزوج ولا الزوجة المناسبة باش يجيبوا الأولاد الناجحين والصغار والفرحة. نحب نقول لهم حاجة، ريتوا ال blocage و les inhibitions اللي قالوهم لنا، نحب هوني نفتح قوس، la tribu قالوهم لنا. تعرف شكون هم la tribu؟ The tribe يقولها بالانجليز، la tribu هي اقرب عباد ليكم، القبيلة بالعربي، القبيلة. القبيلة تعرف شكون؟ بابا وماما وخويا واختي وسلفتي وجارتي ومامي. قالوا لي، تعرف قالوا لي وانا صغيرة؟ احشم هبط عينيك، تخايب الدنيا سهلة، الرجال والزمان ما فيهمش امان، والفلوس الفرنك ما يجيك الا بالوجهك في قفاك، والخدمة صعيبة، والدبلومات اش تعمل بيهم، راه الدنيا صعيبة. ريتك الكلام السلبي سمعتوه الكل، malheureusement تغرس في العقل الباطني. Donc وهذاك العباد اللي ما هزوش رواحهم، ما هزوش يديهم، يلزمهم يخدموا وينحيوا ce qu'on appelle les inhibitions et les blocages. خاطر انت يا عزيزه وعزيزي اللي ما هزيتش يدك، ما خرجتش من كرش امك فاشل وما عندكش ثقة في روحك، c'est pas vrai. هذاك ركب علينا من قناعات السلبية، the wrong conviction اللي سمعناه الكل من ال tribu. وال tribu تعرفش تقولوا لها la tribu، هذه العباد السلبيين تجي تحكي معاهم وتقولوا انا عندي حلم باش نصنع احلى سيارة في العالم، ولا باش نزيد، ولا عندي افكار باش نخلق طيارة عمرها ولا صارت في العالم. تعرفش يجيو يقولوا لك تسخايب انت بربي يحلم وحدك، تسخايب ساهله. هذوكم la tribu، la tribu عباد. زعما pour te protéger ويخافوا عليك، ما يخليوكش تحلم. تعرف الامريكان شو يقولوا؟ كان ال dream نتاعك، كان الحلم نتاعك ما يضحكوش عليه العباد، ماهوش حلم. يلزم الاحلام نتاعكم احلام جنون. ونخلط نخلط، وبابا وماما وعمتي وال tribu الكل نحطهم في sac ونقول لهم راني نموت عليكم، اما ابعدوني، foutez-moi la paix. اما فهمتوني؟ c'est très important ce que je vous dis là. يلزمكم تتعلموا تسمعوا ربي سبحانه وتعالى. اسمعوني، ربي سبحانه وتعالى خلق فيكم طاقة رهيبة، un pouvoir illimité que vous avez en vous. شبيكم راكم نفخة من نفخة ربي، أن الله نفخ فيكم من روحه. تعرف نفخة ربي تنجم تعمل كل شيء. Oui ou non؟ Avec Dieu tout est possible. يبيتها في شان يصبحها في شان. معناها انتوما تنجموا تعملوا المستحيل كان تعرفوا كيفاش you create the connection. معناها تخلق، تبعد ما les pensées parasites اللي قالوهم لك، وتعمل ال nettoyage intérieur وتقول كيما قالوا الامريكان: yes we can، we can، oui. محلاكم. و surtout انتم شباب، راهو شباب تونس باش يقف تونس المستقبل، باش تقف بكم انتوما، تقف بطاقتك انت وطاقتك انت وطاقتك انت. وقت اللي كل واحد عنده طاقة وتبارك الله وافكار. نحب نقول لكم كلمه، سويسرا اللي زعما متقدمة وعندها الفلوس الكل غادي، في بالكم احنا ال richesse نتاعنا عندنا اكثر منهم ب1000 مره. في بالكم سويسرا ما عندهم شيء؟ ما عندهم حتى شيء. عندهم بقرات وعندهم يستوردوا الشوكولاتة وعاملين factories و des usines، اما يتقنوا صنع الشوكولاته. سويسرا وقفوها على بحكايات معناها تافهه. احنا عندنا شطوط، عندنا الزيتون، عندنا الصحراء، عندنا الجبال نتاعنا، عندنا ال vignoble نتاعنا، وعندنا التونسي عنده راهو الله وحد عليه. معناها الامريكاني والسويسري اللي نجح ماهوش خير منكم وما زايد عليكم حتى شيء. اسمعوني، je vous dis pas pour vous faire plaisir, je vous dis pas ça pour vous faire plaisir, parce que je sais que vous avez un potentiel illimité. أما il suffit ما تخليوش هاك ال tribu. وبربي يفرحكم، هوني باش نعطيكم نصيحة كأم، اللي عنده حلم ويحب يحقه ما يحكيش لل ce qu'on appelle les gens لصوص الطاقة. يسرق لك طاقتك، ومش معناه يسرق لك فكرتك، اما يحطمك. انت تجي تقول له والله الساعة جاتني فكرة، تبارك الله ربي جابني فكرة، والله باش نعمل وباش نصنع وباش نسافر وباش نعمل لك الحاجة هذيك. يقول لك، تعرف هك الكلمة، فما كلمة ساعات تهبط لك ال moral، صحيح ولا لا؟ donc ما تحكيش راك في تونس. علاش بها تونس؟ اي ما خليهم يقولوا، c'est la tribu. خاطر عباد سلبيين ما هم فاهمين حتى شيء. رانا نحبوهم، جدودنا نحبوهم، وانا امي نحبها ونموت عليها، اما كان تشوفوا قداش حطمتني، ما عندكمش فكره. اما انا بنيت دليله وقلت لها لا، ما نخليش الماضي نتاعي واللي قالوه لي سلبي الكل يبني لي مستقبلي. برافو. شكون بربي قرا الكتاب نتاعي Apprendre à aimer؟ انت واحد برك. يا ناري، best-seller راهو. مش جيت لهنا باش نعملوا publicité، اما تباع اكثر مبيعات. ومشيت لسويسرا لقيت psychiatre تخدم به، صدقوني، psychiatre في سويسرا تخدم به. مش على حاجه، مش معناها نشكر فيه، خاطر فيه تمارين ويفسر لكم. وحكيت قصتي انا من الاول comme introduction، كيفاش امي بكل محبة وبكل جهل حشت لي سقيه حتى شبعت. اما قلت دليله يلزمني نبنيها نبنيها، وامنت بروحي خاطر ما ناقصني شيء، كيما انتوما ما ناقصكم شيء، كيما عندكم زوز يدين وزوز ساقين وعقل تفكروا به. donc بقدره ربي المستحيل تنجموا تعملوه. تصور عندكم potentiel illimité. به كان تاخذوا الكتاب حتى تعملوا message انتم، راهو رخيص بحق بيتزا 15 دينار. وقلت لك تبارك الله حتى في la foire du livre تتباع الكلهم. مشيت خاطر فيه تمارين، ما عنديش الوقت باش نحكي لكم عليه، اما فيه التمارين اللي انا نعطيهم، تمارين المرآة. شكون يعرفني نخدم بالمراية شويه؟ بالكل. معناها باش تفسخ البوبينه القديمة اللي قالتها لك القبيله، يلزمك تخدم بالمرآة. هذايا فسرته في الكتاب نتاعي، كيفاش تخزر لعينيك وتعاود البرمجة نتاع روحك. وعندكم تمارين نتاع les autosuggestions، خاطر entre parenthèses التنمية الذاتية الكلها قريتها في كندا وفي امريكا، ما قريت même pas chez les Français parce que sont pas très très doués في التنمية الذاتيه، ce sont les Canadiens et les Américains. به، donc les Américains عندهم حاجة فهموها، كيفاش تقوي العقل الباطني نتاعك. le subconscient est très très puissant، تعرفوه ولا؟ Il est très puissant. يخزن، يخبي، وبعد يوري لك في حياتك. Donc les Américains ont créé ce qu'on appelle les autosuggestions. تسمعوا بهم les autosuggestions؟ معناها le pouvoir des تاخذ جملة ايجابية وتعاودها وتكررها لروحك. Avec Dieu, tout est possible. Je suis sûre de réussir ma vie. J'ai un potentiel illimité. Je suis une femme exceptionnelle. Je suis une femme qui brille. Je m'aime, je me respecte. كلام ايجابي تقولوا لروحك قدام المراية مده 30 يوم، بقدره الله البوبينه القديمة تتفسخ وتركب بوبينه جديده. معناها y a moyen d'effacer ce qu'il y a dans le subconscient، الخايب السلبي، وتعاود وحدك وحدك تبني مستقبلك avec une plume en or. Donc الكتاب هذايا فيه برشا تفسير وتمارين، و il faut apprendre aussi، s'il vous plaît، à vous faire plaisir. تاش معناها vous vous faire plaisir؟ حتى كان تقراو قرايه، ما تقراش قرايتك على خاطر بابا يحبني نطلع طبيبه، ماما تحبني مهندسه. لا، يلزمك انت ايش تحب، خاطر كي تخدم خدمة وانت تحبها tu vas باش تبدع، باش تعمل خير من غيرك. واحنا حاجتنا بكل عبد راهو عنده بصمته، عنده اختصاص نتاعو. بكري سي بوزيد، سي نوري قال، et c'est vrai، وانا je suis totalement avec lui، قداش مرضى بالدبلومات، مرضى بالدبلومات في تونس. لا، انا نخدم خدمة نحبها يا سيدي، نصنعش مصيده نتاع فار اما نخدم فيها بغرام، donc نبدع. donc انا المصيده نتاع الفار نتاعي تتباع في امريكا على خاطر بدعتها فيها. معناها انسان يلزمو يمن بقدراته ويعمل، يخدم حاجة يحبها ومغروم بها، وقتها يبدع ويعمل خير من غيره. كما انا توا الخدمة هذه نخدم فيها من بقلبي وبربي، خاطر مغرومه بها ونحب الناس بقدره الله، ونعرف اللي الناس نجم تقدم، donc نخدمها. كان جيت مانيش مغرومه عمري ولا في الصباح نتعب روحي ونزيد نتعب روحي. توا نحب نعطي للناس، donc مهما حتى gratuitement نجي، غيرش نحب نعطي من طاقتي باش نبني الاخرين. donc كل انسان يخدم خدمه. و d'ailleurs تحبوا تعرفوا ولا شنو انتم doués، فما سؤال تنجموا تسالوه لرواحكم، تقول لو كان توا هكا بينك وبين روحك تغمض عينيك وتركز، كان توا عندي la maison de mes rêves، la vie de mes rêves، la voiture de mes rêves و l'homme de mes rêves et je suis heureuse، اسمعوني، و j'ai tout، j'ai tout، j'ai tout dans la vie، كيفاش نكمل نقضي وقتي؟ اتو تشوفك الصوت الدخلاني يقول لك يا ترسم، يا تعمل جنينه، يا تعمل pâtisserie، يا تعمل décoratrice، يا مهندس، اما مهندس مغروم بالتبربيش نتاع l'ordinateur، والا معناها ولا نبني ولا décoratrice. donc فما صوت دخلاني يحكي معاك، هذاك هو بقدره الله اللي لازمكم تتعلموا تسمعوه. يظهر لي تكلمت برشا. به، juste نحب نقول لكم على concernant la loi d'attraction، قانون الجذب، اللي هو الجذب، القانون الجذب. قلنا اللي احنا نشوفوه ستيلو اللي نسيبو يتيح في القاع قانون الجذب. فما قانون جذب اخر اقوى من القانون هذاك، هو la loi d'attraction universelle نتاع l'univers. تعرف شنو هو l'univers؟ هو سبحانه وتعالى، الله ربي عنده خزينة من الفلوس، من الصحه، من الفرحه، من النجاح، طاقته كلها ايجابيه، طاقته رهيبة الله. donc انت وقت اللي تعرف اللي ربي معاك، ويقول لك في القران، وهذه برا وثبتوا مكتوبة في القران، ربي يحبك ويحب ويحن عليك ويعطيك الخير اكثر من امك تحن عليك. تعرفوها هذه ولا؟ باهي، كيف انا عندي ثقة اللي ربي معايا وربي حاميني وربي باش يعطيني اللي نحب عليه والخير الكل عنده، علاش نشك اللي هو باش يعطيني؟ يلزمني نخدم ونبدا متحققه، نخدم على اليقين نتاعي. انا متحققه، تبدا تحكي مع روحك، هذيا هي تغيير حديثك مع روحك، حديثك الذاتي. انا بقدره الله ربي باش يعطيني كل خير. فما فرق كيف نحكي مع دليله هكا ولا نجي نقول لها تسخايب روحك انت، تسخايب نجاح ساهل انت. بيني وبين روحي. ردوا بالكم يفرحكم على حديثكم مع رواحكم. هذا تمرين تنجم تقوم به يوميا، هو تسال روحك انا توا في طاقة ايجابية ولا سلبيه؟ خاطر انت تجبد selon la loi d'attraction، تجبد. خمم سلبي، تحس سلبي، تجبد السلبي. تجبد روحك selon الاحساس. ومشيو ثبتوا اللي نقول فيه الكل avec faites votre recherche. توا اللي قلت لك les Américains يقيسوه هذا بال décibel، la loi d'attraction، the law of attraction. Gregg Braden est un grand scientifique وخدم برشا على la loi d'attraction، la matrice divine. La matrice divine هو فما فرق بين انا نحكي كيفاش نحكي مع دليله، والله تبارك الله عليك يا دليله، بيني وبين روحي، مش غرور راوه، والله بقدرة ربي ربي باش يعطيك، واسمع روحك وعاون الناس، تشوف قداش البيبان تتحلك ومحلاك وراني نحبك وراني نطمن روحي. والا من الصباح لليل وانا منرفزه، مخيبني ومبلدني ومنرفوزيه وملا مراة وملا، donc automatiquement je dégage une énergie négative. الكون ربي شي يقول لي؟ لك ما نويت. احنا في تونس malheureusement ما نعرفوش علم قانون الجذب. من الصباح لليل حديثنا الذاتي ومع الناس ومع صاحبتي وانا نقنقن، ملا تونس، فماش خدمه، فماش فلوس، بابا نرفزني، صاحبتي نرفزتني، من الصباح لليل وانت تتشكى، تدخل في طاقة سلبيه، قد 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 قد. ايش يصير لك؟ تجبد اللي قنقنتوا الكل، تجبدوا اكثر وتزيد. يقول لك قانون الجذب تعرف شنو هي؟ كيفاش يخدم؟ اين التركيز اين المصير. كل حاجة you focus، تركز عليها، تجبد منها وتكبرها وتكثرها. نعطيكم مثال، مثلا اللي يتشكى من الفقر، اللطف اللطف عليكم، ربي يزيدوا اكثر فقر، خاطره هو يبداش عندكم 100 مليم هنا دينار، الحمد لله نعرف ربي باش يزيد يعبي لي مكاتبي. صدقوني ربي يزيدك. اسمع، وشو ما علمتكم شيء انا، هذايا في ديننا ولا لا؟ اما احنا ما نعرفوش نستعملوه بالصحيح. معناها كل شيء ديما لباس، انا متقدمة بقدره ربي لباس، فما كان الخير، الابتسامه، الكلمة الطيبه، هذه هي خدمتنا مع رواحكم. دلوا رواحكم، استحفظوا على رواحكم، فرحوا رواحكم، اشطحوا، نقزوا، عيطوا، نحيوا les blocages، افرحوا. تفرح، هذه اش تقول هي ابراهام هيكس اللي تلمذت عندها. C'est une femme exceptionnelle, elle est australienne وعايشة aux États-Unis. اش تقول؟ تقول please just feel good. Just feel good. Et c'est tout. C'est tout. C'est tout ce que je vous demande. Feeling good باش يا خويا انا نمشي على البحر فرحانه، تحت شجرة هكا ناكل في خبز وزيتون وانا فرحانة وانا مرتاحه، نحمد في ربي، شيخه بابسط الاشياء. مش يلزمني قصر الدهشة ولا تنجم انا يبدا عندي قصر الذهب وانا نبدا malheureuse، صحيح ولا لا؟ donc الفرحة راهي تتخدم، تتخدم وتتخدم. يظهر لي يزي ما حكيت تو شنو. عايشك madame، non، au contraire، merci beaucoup. مع بعضنا نعيطوا ونقولوا on s'en fout، allez، on s'en fout، on s'en fout، on s'en fout، oui، bravo، bravo. اسمع، il faut apprendre، tu t'en fous مادامك ما ضريتش غيرك. والله صدقوني اللي شارع حبيب بورقيبة نمشي فيه حافيه، je m'en fous de ce que les gens pensent de moi، je m'en fous. نضرش في حد انا تو كي نمشي حافية ولا نلعب مع اولاد ولادي ما نضر حد عندي، خاطر نعرف العبد كيف يمرض حتى حد ما ينجم يبريه، لا راجلي ربي يفضله، لا ولادي ربي يفضلهم، حتى حد ما يجيب لي الصحة والفرحه كان نجيبها لروحي. donc il faut apprendre ça. به تمرين قلنا احنا عندنا اعتقادات اللي كبرت ما عادش تلعب. توا احنا نحبوا نرجعكم ولاد صغار تلعبوا بعضكم وتعملوا شكلي شكلا لا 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 لا، شكلي شكلا لا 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 لا، شكلي شكلا لا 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 لا، شكلي شكلا لا لا لا، oui شكلي، bravo bravo، oui صفقوا. اسمعوا، puisque احنا قلنا nous sommes le résultat de ce que nous pensons du matin au soir et rien d'autre. تعرفوها هذه؟ انا نتيجة شنو نفكر من الصباح لليل et rien d'autre، نتيجة قناعاتي. يا خويا، نحب نقنع روحي، انا بنية صغيرة وانا فرحانة باش تنقزوا. الوليد يقول انا وليد والبنية تقول مع بعضنا: انا بنية صغيرة وانا فرحانة، انا بنية وانا فرحانة، انا بنية، هيا هيا، وانا فرحانة، انا بنية صغيرة وانا فرحانة، انا بنية صغيرة وانا stop، نزيدوا واحدة اخرى: انا فرحانة وما نعرفش علاش، انا فرحانة وما نعرفش علاش، انا فرحانة ما نعرفش علاش، وانا فرحانة ما نعرفش علاش. برافو.